هلا اخوي، شلونك؟ انت وين؟ احنا وين؟ احنا ببلجيكا. ها زين، العلم وراك. نعبر هولندا؟ هناك بعيدة. بعيدة هولندا. اي خلينا نعبر اخوي. نعبر بال bicycle لو مشي؟ لا بال bicycle. يلا راح اعبر لهم بال bicycle. ماشي. هرول هرول، دير بالك دير بالك، سيارة سيارة. هاي سيارة بلجيكية. ها بلجيكية، دير بالك. بلجيكية. جتك. ما نعبر اليوم. اي بعيدة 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 اخوي. لك علي ماجد، لك علي ماجد، باوع هذا، هاي بلجيكا، هاي هولندا، باوع على شارع بشرفك لو تروح للعظمي مربع من سيطرة نزمك، منين جاي ومنين رايح. المشكلة عبرنا بالغلط، جايين احنا بذاك الشارع وكان نعبر بالغلط بدون ما ندري، طبينا بهولندا. طبينا بهولندا بحدود النص كيلو ما ادري كيلو، طلعنا GPS يلا درينا احنا ورحنا بهولندا. احنا نطب للعظمية يراد لنا كفيل، اطب للكاظمية يراد لك خاب الكاظمية، ابويا معجزة اللي يطب للكاظمية، نبقى لك ساعة ونص بالسيطرة ويصير لك كلها سنوية باسمك، احنا هنا بايسكلات طبينا هولندا. يعني شنو نريد نقول؟ انه المشكلة السيارة تجي منها بلجيكا تجيك من هنا هولندا. خلينا نعبر هولندا، خلينا نعبر. خويا الزحام. والله سيطرات. سيطرات اليوم. إيه. شوف انا لا خويا، انا راح اصورك من بلجيكا وانت بهولندا. اي اخوي اخوي الله يساعدك. اخوي انا بهولندا، انا ببلجيكا، انت وين؟ انا بهولندا علاوي. اخوي الله يساعدك. اسمع صوتك اسمعك. لا اخوي شبكتنا قوية زين. غيرت مكاني زين؟ يا الله يا الله يا الله، شلهم الاهل بهولندا؟ اخوي انا بلجيكا ما اقدر اعبر، ما اقدر، هاي الشارع ما اعبره انا. اي هذا التقاطع ما اعبره، هذا التقاطع صعب اعبرته، ما اعبره. يلا اخوي ليش ما تجي عندنا السيارة ببلجيكا؟ تفضل عندنا تفضل عندنا تفضل عندنا. يا الله يا الله يا الله حبيبي، يا هلا ويا مرحبا. والله يا 100 يعني تعرف ايش قد عبرت؟ 10 مترات عبرتك. طب عبرت. لا اخوي ايش دعوه 10 5 هاي 4 5. يلا علي ماجد. يلا هذا العلم الاول، هذا العلم الثاني، وهذا علم الاتحاد، وتحياتنا لاحلى اتحاد.